بالغاليين وبالغاليات، مرحبا بكم دائما في قناتي. اليوم ان شاء الله غادي نعطيكم وصفه هائله لمحاربه يعني السعال والزكام، الرشح، يعني جميع الامراض اللي كتتعلق في هذا الفصل هذا ديال فصل الشتاء، واللوزتين ايضا. غنحتاجوا فقط لجوج ديال المكونات، الثوم والعسل. ونخليكم ان شاء الله لمتابعه الفيديو، ونتمنى لكم فرجه ممتعه، والى اللقاء. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم دائما في قناه طبخ وتجميل مع فرح. اول حاجه باغا نشكر كل متتبعين القناه ديالي، الاخوان والاخوات، شكرا جزيلا، شكرا على المتابعه وعلى الوفاء ديالكم، وكنشكركم ايضا على التعاليق الزوينه اللي كتخليو ليا. اليوم ان شاء الله غادي نعطيكم واحد الوصفه يعني اونتيبيوتيك كتحاربنا جميع الامراض، يعني خصوصا في هذا الفصل ديال الشتاء، يعني كنحتاجوا المضادات الاكسده. اليوم ان شاء الله غادي نعطيكم اونتيبيوتيك بجوج ديال المكونات فقط. عندي الثوم وعندي ايضا العسل. كيف ما كنعرفوا يعني الثوم فيه ماده ديال الاليسين او الانسولين اللي فيه الاكسجين والكبريت ايضا، وفيه مواد كيماويه اخرى اللي كتعطينا الخصائص ديالها يعني مضاده للجراثيم ومكافحه الامراض ايضا. وكيف ما كنعرفوا ايضا العسل كيحتوي على نسبه عاليه من مضادات الاكسده، وفيه مواد كيماويه من بين هاد المواد كاين الفيلافونويد، وكاين ايضا البوليفينول اللي كيساعد على مكافحه الالتهابات اللي في الجسم ديالنا، وكيوازن ايضا التوازن ديال الجسم، المناعه في الجسم ديالنا. على بركه الله غادي ناخذ واحد الفص من الثوم، غادي ناخذ واحد السكين بالقشور ديالو كيكون مغسول، الثومه كتكون مغسوله، وكنبقى ندير فيه ثقب. في الثومه هذه كندير فيها ثقب باش كتخرج لي ديك المواد اللي كاينه في الثوم. هاد الماده كتكون كتلاصق، راه هذيك هي ماده الانسولين او الاليسين. وغادي نحطها في واحد القرعه كما كنقولوا حنايا او البرطمان. غادي نزيد على 2 معالق كبار ديال العسل يكون طبيعي من طبيعه الحال. غادي نحتاج 2 معالق كبار ديال العسل. وصفه جد سهله وفي متناول الجميع. 2 معالق ديال العسل مع فص ديال الثوم يكون كبير، وإلا كانت عندكم الثومه صغيره غديروا 2 فصوص حتى 3 ديال الفصوص ديال الثوم بالطريقه اللي انا وريتكم دابا، يعني بواحد السكين او الكوردون كتحاولوا تقبوا داك الفص ديال الثوم. وهذه هي الوصفه ديالنا ديال اليوم ان شاء الله. وغادي نغطيها ونخليها 24 ساعه، يعني نهار وليل، ومن بعد كتكون جاهزه اننا نتناولوها ونعطيها لوليداتنا. ايوا كيف ما كنعرفوا هاد الاعشاب يعني هاد المواد الطبيعيه ما كنتناولوهاش يعني ما كنفرطوش فيها، لا افراط ولا تفريط. غادي ناخذوا معلقه صغيره على الريق في الصباح، يعني في الصباح معلقه صغيره، وبالليل ايضا قبل ما نعسو غادي ناخذوا معلقين حتى كنتعشاو. وما نحاولوش يعني نحاولوا اننا ما نشربوش موراها لا ماء ولا السوائل بصفه عامه. ناخذوا معلقه في الصباح ومعلقه بالليل ان شاء الله. بالنسبه للوليدات الصغار يعني من عام الفوق، بالنسبه لعام التحت ما غنعطيوهاش للوليدات اللي عندهم قل من سنه، وفوق من سنه ان شاء الله حتى لحد 5 سنين غادي نعطيهم نص معلقه فقط، نص معلقه على الريق ونص معلقه بالليل ايضا. بالنسبه للكبار غادي ياخذوا معلقه صغيره في الصباح ومعلقه بالليل. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ديال اليوم يكون ينال الاعجاب ديالكم ان شاء الله، وتعجبكم هذه الوصفه وتجربوها لوليداتكم. وهذه الوقيته ديال فصل الشتاء ضروري الانسان كيمرض، وما نساوش بان هاد المرض يعني اللي كنصابوا به في فصل الشتاء، يعني المرض ديال البرد الحلاقم او السعال او الزكام، راه هو تيقوي لنا المناعه. نتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم، وديروا الاشتراك وتعليق ان شاء الله، وإلا كان ما عجبكمش الفيديو ديروا ديزلايك. وشكرا جزيلا، شكرا على المتابعه وعلى الوفاء ديالكم، ونخليكم ان شاء الله على خير، والى اللقاء فيديو اخر. دمتم بخير.